Talaba, salam alaikum. Mesdames et messieurs, bonjour. Donc, faites la vidéo d'inchallah دي نوريكم كيفاش غادي نحددوا هاد لو بوين هذا. Déjà التحديد ديال هاد لو بوين هذا se fait par plusieurs étapes. La première étape c'est de décider ou bien de répondre sur cette question que représente le graphe ci-dessous. ياك سنسال نبريزونطيو تنجاوبوا على هاد لا كيسيون غادي نمشيو نحددوا le point le point d'interrogation. Ça va? Donc, que représente le graphe ci-dessous? Le graphe, c'est quoi? شوف معايا c'est un CBL. C'est quoi CBL? C'est colonne barycentre des lignes. Ça va. Comment décider est-ce que c'est un colonne barycentre des lignes ou bien des lignes barycentre des colonnes? Très bien. واخا غادي نشوفوا لنا لو غراف ديالنا صافا. سي ديجا لاكس 1 لاكس 2. شنو غادي نلاحظوا عندنا هنايا؟ غادي نلاحظوا كاينين دي بوين داخل هادو دي سيركل دي بوتي سيركل كاينين داخل وكاينين لي زالفابي. عندنا ا عندنا بي عندنا او عندنا سي برا صافا. لاحظ معايا انه لي بوين سو سيتو داخل ولي زالفابي برا. غادي نرجعوا لهنا لوطال واش غادي نلقاو لي لين هما لي زالفابي ولي كولون هما هادوك لي بوين صافا. دونك ملي كيدير لك لو غراف ما كيكتبهمش كاملين، كيكتب لك السميه غير يدير وحده فيهم. دونك لي لين هما اللي برا ولي كولون هما اللي داخل. شنو كنديروا حنا؟ كنديروا هادوك اللي لداخل هما اللي كنسبقوهم، كنديروا بيسكو هادوك اللي لداخل هما لي كولون كنديروا سي وكنزيدوا حداها بي سيتادير باغي سونتر. ولي لين برا هادوك اللي برا هما لي لين ديالنا هنا صافا. دونك اللي برا كيتكتبوا في هاد الجهه هادي، اللي داخل كيتكتبوا في الجهه كنقولوا كولون باغي سونتر دي لين. شي دابا كانوا عندنا لي لين لداخل ولي كولون برا غادي نقولوا لين باغي سونتر دي كولون صافا. احنا دابا فهمنا كيفاش نديرو نجاوبوا على هاد لا كيسيون هادي. كولون باغي سونتر دي لين علاش؟ لان لي كولون ديالنا هما هاد لي بوين هادو هما اللي كي سو سيتو لداخل في لو نياج ديالنا. هذا سي نياج دو بوين. في قلب هذا لو نياج دو بوين كاينين لي كولون وبرا كاينين لي لين. بيسكو كاينين لي كولون داخل كنقولوا كولون باغي سونتر دي لين صافا. هذه هي القضيه اللي شويه صعيبه. دونك دابا من هاد لا ريبونس هادي هي اللي تعطينا من طابلو غادي نمشيو نخدموا. بيسكو سي ان كولون باغي سونتر دي لين كنشوفوا الاولى كولون بيسكو كولون غادي نمشيو حنايا البروفيل كولون صافا. شوف معايا مزيان سي طق بروفيل كولون. بحال دابا كان عندنا لين باغي سونتر دي كولون غادي نمشيو بروفيل لين صافا. دونك لا بروميير لتر هي اللي كتعطينا الحق في من طابلو غادي نمشيو نحددوا هاد علامه الاستفهام صافا. تري بيان. دونك سي كوا سي طق بروفيل كولون سي بروفيل كولون. غنمشيو للبروفيل كولون. هنا في البروفيل كولون شنو كندير؟ كنرجع لو غراف كنشوف علامه لو بوين دانتيروغاسيون. لو بوين دانتيروغاسيون نشوفو من قريب هاد لو بوين دانتيروغاسيون الي بروش دو سي اي او. تري بيان. غادي نمشي لهنا وغادي نحدد عندي شنو هو. عندي سي ياك اي او. C et E. قبل ما نبداو بعدا في l'interprétation, c'est un exemple très délicat. دي تلقاو d'autres exercices اللي ساهل انك تحط فيهم لو بوين d'interrogation. دونك هذا غادي نعطيو quelques indices mais il est très délicat. ماشي ساهل انك تحدد فيه صافا. دونك il est proche من السي والاو. كنمشيو للسي وكنشوف لا بلو غروند فالور. في السي لا بلو غروند فالور كتاخذها السي ار. شوف معايا عندي 0.039 0.21 0.12 0.09. دونك بيسكو السي ار كتاخذ لا بلو غروند فالور داك البوين دانتيروغاسيون شنو غادي تكون هي السي ار. ولكن كنمشيو للاو شنو غادي نلقاو لو بلو غروند فالور شكون اللي كتاخذها البي او ماشي السي ار صافا. و بيسكو لي نومبر هنايا في الاو سون بوتيت ياك حنا ما غاديش ناخذو ان كونسيديراسيون. غادي نمشيو للسي لانه هاد لا فالور هي سي اون تري غروند فالور هنا ولا هنا كاع فهمتيني. دونك غادي نمشي لهنايا سي با فريمون نورمالمون لي فالور اللي ما كنقارنوش لهنا. ولكن بيسكو هاد لي فالور ديال سي كبار على لي فالور ديال او غادي ناخذ ان كونسيديراسيون سي وهادي او ما غاديش نشوف فيها. دونك بيسكو لا بلو غروند فالور في سي هي 0.30 غتكون هي السي ار اللي هي لا بلو بروش. ونورمالمون سي ار تكون تاخذ لا بلو بيتيت فالور في دي وفي الاف. ولكن هادشي ما غاديش تلقاو فريمون في الطابلو هذا. هذه سي ليدي هكا كان سميتو كنحددو في هذا كنحددو السي ار. دونك سي اون تري غروند ديسكوسيون نمشيو نديسكوتيو لي زوتر لين الا والبي والسي والجي مع السي ار. دونك سي اون تري غروند ديسكوسيون اون جينيرال. هذا هو براسي. ولكن هذا بالضبط هذا سي تري ديليكا. هاي كناخذو في اون كونسيديراسيون كو سي بيسكو سي كتاخذنا واحد لا فالور تري غروند هنايا. دونك طق كتقول سي ار. فهاد لا لين هادي كلها شوف معايا فهاد لا لين هادي كلها لا بلو غروند فالور سي 0.39. دونك سي ار. ميرسي.